السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حسام سمير بتاع ديزاين. إن شاء الله النهاردة هنستكمل مع بعض سلسلة الكورس الخاصة بتعلم الفوتوشوب. دي الحلقة رقم 4 معانا في الدورة ديت، واللي من خلالها هنتعرف مع بعض على واجهة البرنامج أو الانترفيس بتاع برنامج الأدوبي فوتوشوب بكل بساطة. كمان هنتعرف على نظام الطبقات اللي قايم عليه البرنامج أو ما هو مفهوم اللايرز، وازاي بنقدر ان احنا نستخدمه في التحكم اثناء التصميم. بالتالي ده درس النهارده، فيلا بينا. اهلا بيكم مره تانية، وقبل ما نبتدي خلونا نصلي على الرسول الكريم عليه افضل الصلاه والسلام. زي ما شفت في مقدمه الحلقه ديت، دي الحلقه رقم 4 في سلسله التعلم الفوتوشوب او في سلسله الكورس ديت. بالتالي لو انت ما تابعتش الحلقات اللي فاتت، مهم جدا ان انت تتابعها بحيث ان احنا نكون ماشيين مع بعض بالتوازي في المعلومات. بالتالي هتلاقيني سايب لك الحلقات السابقه في علامه الاي فوق، تقدر ان انت تتابع الحلقات ديت، لان مهم جدا ان انت تعرف الاجزاء اللي اتشرحت في الحلقات دي بحيث ان احنا نكون ماشيين مع بعض بالتوازي في المعلومات. وزي ما شفت في مقدمه الفيديو، النهارده هنشرح مع بعض واجهه برنامج الادوبي فوتوشوب او الانترفيس بتاع برنامج الادوبي فوتوشوب. كمان هنتعرف على نظام الطبقات، واللي من خلاله بنقدر ان احنا نعمل عمليه التصميم. هنفهم ايه هو مفهوم الطبقات او ايه هو مفهوم اللايرز في برنامج الادوبي فوتوشوب. فبالتالي خلونا ننتقل للجزء العملي، ويلا بينا على البرنامج. نبتدي مع بعض الجزء العملي، ولكن قبل ما نفتح البرنامج حابب ان انا انوه ان انا بستخدم في دورة الكورس ديت برنامج الادوبي فوتوشوب اصدار CC 2021. الكورس قايم على الاصدار دوت بشكل رسمي، ولكن الشرح بتاعنا ينطبق على الاصدارين اللي هو الاصدار فوتوشوب CC 2020. كمان ينطبق نفس الشرح على الاصدار الفوتوشوب CC 2019. بالتالي انا كنت نوهت في الحلقه اللي فاتت ان انا هسيب لك لينك تحميل لاي اصدار من الثلاث اصدارات دول مع طريقه التفعيل، ونزلنا الكلام ده على الجروب الخاص بينا على الفيسبوك. لان الجزء ده لو كان اتشرح على اليوتيوب كان هيحصل نوع من الانذار على القناه، بحيث ان انا بنزل نسخه برنامج غير مرخصه او غير رسميه. بالتالي الجزء ده كنت نوهت عنه ان انا هنزل لك لينكات التحميل وطريقه التفعيل على الجروب الخاص بينا على الفيسبوك. عشان كده كنت باكد عليك ان انت مهم جدا ان انت تشترك في جروب فيسبوك بتاعنا. كمان كان مهم ان انت تشترك في الجروب عشان تقدر ان انت تشارك معانا التطبيقات بتاعتك، واقدر ان انا ارد عليك بحيث لو عندك مشكله ما اقدر ان انا اساعدك فيها. بالتالي كان مهم جدا ان انت تشترك في القناه او تشترك في الجروب بتاعنا على الفيسبوك. وبشكل رسمي انا بستخدم في سلسلة الكورس ديت الاصدار فوتوشوب CC 2021، ولكن الشرح ينطبق على الاصدار CC 2020 والفوتوشوب CC 2019. اول حاجة بعد عملية تحميل البرنامج وتثبيته هيظهر عندك الايقونة بتاعت البرنامج بتاعك على سطح المكتب عندك بالشكل ده. هتيجي ان انت تدوس عليها دبل كليك عشان يفتح معاك. هيجيب لك النافذة الخارجية للبرنامج، ثم ان هو يفتح البرنامج معاك بالشكل دوت. هدي لك البرنامج الانترفيس ديت الخارجيه، ودي الانترفيس الخارجيه للبرنامج. هنا شركه ادوبي بتقترح عليك ان انت تشوف بعض الدروس لو انت مبتدئ تقدر ان انت تشوفها هنا. ثم ان انت عندك الجزء ده في النافذه الخارجيه وهي ريسنت. الجزء ده بيعرض فيه بشكل بسيط جدا التصاميم او اخر 13 تصميم انت فتحتهم، بحيث ان انت لو حبيت تعدل على اي تصميم ما ترجعش ان انت تجيبه من جوه عندك من ملفات الكمبيوتر، بل بالعكس تقدر ان انت تدوس عليه كليك ترجع تفتح التصميم عشان تكمل عليه اي حاجة. بالتالي هو بيدي لك هنا اخر 13 تصميم انت فتحتهم في الجزء الخاص بالريسنت بالشكل التالي. ثم ان انت عندك هنا خيارات، خيار الهوم ودي الواجهة اللي احنا واقفين عليها. ثم عندك الخيار اللي هو بتاع اللايت روم، وده في حالة ان انت كنت بتستخدم برنامج رسمي وربطه مع برنامج الادوبي لايت روم، فبالتالي هتلاقي صورك هنا. بعد كده هتلاقي عندك الزرارين دول، دي كرييت نيو عشان تبتدي ان احنا نكريت نافذة عمل جديدة، ودي هنشوفها دلوقتي. ثم ان احنا عندنا هنا خيار الاوبن، وده لما بتدوس عليه تقدر ان انت تفتح اي تصميم عندك قديم او اي ماتيريال حابب ان انت تستخدمه. وخلينا نبتدي باول حاجة. لما تيجي تدوس على الكرييت نيو بيبتدي البرنامج يديلك الانترفيس بتاعته اللي هي بتاعت كرياتة نافذة تصميم او عملية تصميم جديد. بالتالي هيفتح عندك النافذة ديت. النافذة دي بكل بساطة بتلاحظ هنا عندك في الجزء ده او الجزء الخاص بالريسنت
هو اخر مقاسات انت فتحتها، وليكن انت مثلا متعود ان انت تصمم تصميم بمقاس السوشيال ميديا وكنت بتفتحه بشكل دوري، هتلاقيه هنا محفوظ عندك بحيث ان انت تدوس عليه دبل كليك ويفتح لك نافذة عمل جديدة بنفس التصميم او بنفس المقاس، ما تضطرش ان انت تكتبه مرة تانية هنا. ثم ان انت عندك فوق الخيارات دي البرنامج بيديها لك بشكل ستاندر او بشكل اوتوماتيك. لو جيت دوست على الفوتو بيديلك اشهر المقاسات اللي بيستخدمها المصممين في النوع ده من التصميم. لو جيت دوست على البرنت بيديلك برضو الاي 4 ومقاساته او المقاسات الخاصة بورق الطباعة بشكل اوتوماتيك، بحيث لو انت مش حافظ المقاسات تبتدي ان انت تدوس دبل كليك فيفتح لك النافذة بالمقاس اللي انت عايزه بشكل اوتوماتيك. ده في حالة انت مش حافظ المقاسات، بتضطر ان انت تيجي هنا وتختار المقاس اللي يناسبك. ودي الخيارات اللي من القائمة اللي فوق. ثم ان انت لو جيت على ايدك اليمين هتلاحظ عندك الجزء ده عندك حاجة هنا اسمها الويدث وحاجة هنا اسمها الارتفاع. هنا بتكتب العرض اللي انت عايزه، وهنا بتكتب الارتفاع اللي انت عايزه في حالة انت عايز تدخل تصميم المقاس بتاعك بشكل يدوي. لكن عايزك تاخد بالك من حاجة، ان انت لو جيت دوست كليك هنا هتلاحظ ان البرنامج هنا بيديلك الوحدة اللي انت حابب ان انت تشتغل بيها. وليكن انا هنا هدخل مقاس بالبكسل، بالتالي هختار بكسل ويبقى هنا المقاس اللي انا هدخله محسوب بالبكسل. لكن احنا كمصممين جرافيك اكتر 3 انواع بنستخدمهم، هما وحدة البكسل، وحدة الانش، وحدة السنتيمترز. بالتالي انا لو عايز افتح تصميم بوحدة السنتيمترز هدوس على السنتيمترز واجي هنا، وليكن انا عايز افتحه مقاس متر، بالتالي هكتب 100 سنتي لان ال 100 سنتي بتساوي متر. بالتالي اقدر افتح تصميم مربع مقاسه متر في متر، وده لان انا هنا استخدمت وحدة السنتيمترز. بالتالي مهم جدا تعرف ان انت هتشتغل بأني وحدة عشان تكتب الرقم المناسب ليها. كمان هنا هتلاحظ ان البرنامج بيديلك حاجة اسمها ريزوليوشن، ودي اتكلمنا عنها في الحلقة اللي فاتت وشرحناها بالتفصيل ومدى اهميتها. هتلاحظ كمان ان البرنامج هنا بيديلك حاجة اسمها كولر مود. الكولر مود دي من خلالها بتقدر ان انت تختار خيار المود كولر اللي انت حابب تستخدمه. واحنا كنا شرحنا في درس سابق كل مود من دول، تقدر ان انت ترجع له في اي وقت، هسيبهولك في علامة الاي تقدر تتابع الجزء ده من الشرح. كنا شرحنا ان الار جي بي كولر بيستخدم لاي تصميم احنا هنصممه وهيعرض على شاشة كمبيوتر او شاشة الكترونية مش هيتبع، وان السي ام واي كولر بنختارها في حالة ان احنا هنصمم التصميم ده هيتبع معانا. واخر حاجة الجراي سكيل برضو شرحناها وشرحنا ايه استخدامها. بالتالي دي المود كولر مهم جدا ان انت تكون تابعت الدرس اللي فات او الحلقة قبل الاخيرة عشان تكون فاهم الجزء ده. وشرحنا الريزوليوشن في الحلقة اللي فاتت، شرحنا خواص كل حاجة من دول. ودي النافذة الخارجية للبرنامج بشكل بسيط او بشكل مبسط. وليكن انا هنا هاجي افتح تصميم A4، بالتالي هروح لبرنت واختار ال A4، ودي هتكون نافذة العمل اللي هيفتحها لك البرنامج اول ما هتدوس اوكي او هتدوس كرييت. ودي الواجهة بتاعت البرنامج. اول حاجة مش عايزك تتخض من الحاجات اللي انت شايفها قدامك لان الموضوع هيكون بسيط جدا مع بعض، زي ما اتفقنا هنمشي في الكورس ده خطوة خطوة. بالتالي انت لو جيت بصيت هتلاقي ان عندك على الشمال الجزء ده اسمه ادوات التولز اللي احنا بنستخدمها اثناء التصميم. دي التولز بار او التولز بوكس اللي فيها ادوات التصميم بتاعتنا. الجزء اللي هو معاكس ليه او على الاتجاه المقابل ليه اللي هو الجزء ده الجزء اللي هو اسمه جزء البانل بالشكل التالي. يبقى الجزء اللي على يمين الشاشة اسمه بانل، والجزء اللي هو على شمال الشاشة او شمال البرنامج اسمه التولز بوكس او شريط الادوات بتاعك. كمان لو جيت بصيت فوق هتلاحظ ان البرنامج هنا بيديلك خيارات القوائم واللي هنشرح فيها كل واحد بالتفصيل ايه خواصه ايه اللي بنستخدمه فيه. بالتالي مش عايزك تقلق خالص، انا بس بشرح لك بشكل عام واجهة الانترفيس بتاعت ادوبي فوتوشوب.
كمان عندك هنا حاجة اسمها شريط الخصائص اللي خاص بكل أداة. يعني عايزك تفهم ان شريط الخصائص ده هو خاص بكل أداة انت مختارها من الأدوات ديت. الأدوات ديت يعني أنا واقف هنا على أداة الموف، لو جيت وقفت عليها كده بتلاحظ اسم الأداة يطلع لك موف تول والاختصار بتاع الكيبورد بتاعها. بالتالي لو جينا وقفنا هنا هديلك اسم الأداة وهديلك الاختصار بتاعها. يبقى كل أداة هنختارها هتلاحظ ان شريط الخصائص دوت بيبتدي ان هو يختلف معاك، وبيبتدي ان هو يفتح لك اوبشن جديدة او خيارات جديدة. بالتالي مهم جدا تفهم ان ده اسمه شريط الخصائص الخاص بالأداة اللي انت مستخدمها او اللي احنا هنستخدمها. بالتالي دي الانترفيس بالشكل عام، ولكن احنا كمصممين جرافيك ده بيكون الشكل مجرد ما بتيجي تسطب البرنامج جديد ودي يكون اول استخدام ليك. ولكن لو جيت انت هنا ولاحظت هتلاحظ ان هنا عندك سهمين، السهمين دول لو جينا دوسنا عليهم بتلاحظ ان شريط الادوات بتاعنا فتح بالشكل ده، وده الشكل اللي هو محبب عند مصمم الجرافيك لان الشكل ده كان مختصر للادوات. بينما لما بتيجي تدوس على السهمين دول كليك بتلاحظ ان شريط الادوات فتح عندك بشكل كامل، وده بيسهل علينا عملية الشغل اثناء التصميم. لذلك احنا كنا مصممين جرافيك عندنا خبرة بنحب نستخدم النافذة بالشكل دوت. طبعا هي بترجع لذوق الانسان او الراحة العملية بتاعته اثناء ما هو شغال. بالتالي انا حبيت افهمك الجزء ده. كمان عايزك تفهم ان شريط الادوات دوت هو الجزء ده مش ثابت، يعني انت تقدر تيجي هنا تشد شريط الادوات ده تسيبه هنا تحركه زي ما انت عايز تضيفه في الاتجاه المقابل وتسيبه هنا. بالتالي هتشده لحد ما تلاقي اللون الازرق ده ظهر معاك، ثم ان انت هتسيبه فبقى انت نقلت شريط الادوات بتاعك من الاتجاه ده للاتجاه ده. ولكن احنا كمصممين جرافيك زي ما قلت لك بنحبه بالشكل التالي او بالشكل المتعارف عليه التقليدي بتاعنا، وهو بيكون في الاتجاه ده ومفتوح بالشكل دوت. وليكن انا حابب ان انا اوريك حاجة. في ناس بتحب ان هي تصمم وهي تستخدم شريط الادوات جنبها بالشكل ده، بحيث ان الادوات تبقى معاها كلما عملت زوم في التصميم بتاعها وهي شغالة تبتدي ان هي تجيب الاداة اللي هي عايزاها بالشكل ده. وفي ناس تانية بترتاح ان هو يكون موجود هنا، فليكن انت حابب الشيء ده راجع لاختيارك انت. وده بشكل مبسط الانترفيس بتاعنا. ولكن حابب كمان اقول لك حاجة، ليكن انت عندك هنا في الاتجاه الخاص بالبانل زي ما اتفقنا حاجة اسمها layers، حاجة اسمها الشانل، حاجة اسمها الباز واللي هنعرفها بكل تفصيل. ولكن كمان عايزك تعرف ان انت زي ما بتقدر تخصص شريط الادوات زي ما انت عايز وبتنقله في الاتجاه اللي انت عايزه، كمان تقدر ان انت تخصص كل جزء في البانل ده على حسب الاستخدام بتاعك او على حسب الراحة النفسية بتاعتك. وليكن انا عندي هنا حاجة اسمها layers، اللايرز دي اقدر ان انا اجي اشدها بالطريقة دي واطلعها من الخيارات دي واخصصها في اي اتجاه انا حابه. ولكن هو الشكل الستاندر او الشكل المتعارف عليه ان هي بتكون في الجزء دهويات. ولكن حابب برضه اقول لك على حاجة قابلتنا كلنا واحنا بنشتغل على البرنامج لاول مرة. ممكن جدا وانت شغال على البرنامج تيجي تشد الاداة ديت اللي هي خاصة بنافذة اللايرز وتيجي تقفلها بالغلط كده ومش قادر ان انت توصل لها مرة تانية. لو حصل معاك الحاجة دي وانت شغال او المشكلة دي وانت شغال، تقدر من قائمة ويندو فوق ان انت تختار اي اداة حابب ان انت لغيتها من هنا وتقدر عايز تظهرها مرة تانية. وليكن زي ما شوفنا دلوقتي انا لغيت الخيار اللي هو خاص باللايرز او الطبقات. بالتالي هروح لقائمة ويندو وهاجي اشوف فين خيار اللايرز، هتلاقي هنا حاجة اسمها لايرز او خيار اللايرز. مجرد ما هتدوس عليه هيبتدي الخيار يطلع معاك وهتلاحظ انه بقى عليه علامة صح هنا، معناته ان انت خدت النافذة دي مرة تانية في الواجهة بتاعتك بتاعت الانترفيس بتاعتك. تقدر تسحبها تاني عندك في الجزء ده زي ما احنا عايزين او في الجزء اللي فوق زي ما انت تحب تخصص الواجهة بتاعتك. وعندك هنا البرنامج لو جيت هنا فوق هتلاحظ في الجزء بتاع البانل ان البرنامج هنا في الخيار ده لو جيت دوست على السهم بيديلك انترفيس اوتوماتيك خاصة بيه، يعني دي خاصة بالناس اللي هي بتشتغل
3D اكتر، دي خاصة بالناس اللي هي بتعمل جرافيك ويب ديزاين. بالتالي البرنامج بيدي لك انترفيس تم اعدادها مسبقا، تقدر ان انت تلجأ لها عن طريق الاوبشن دوت. كمان في حاجة مهم ان انت تعرفها، زي ما البرنامج بيوفر لك انترفيس هو تم اعدادها مسبقا عشان تستخدمها في اي وقت، كمان انت تقدر ان انت تخصص الانترفيس اللي انت تحبها او الشكل اللي انت بترتاح له. بعد كده تقدر تروح لقائمة ويندو وتختار حاجة اسمها ورك سبيس، ومن ورك سبيس تختار حاجة اسمها نيو ورك سبيس. عن طريقها هيديلك النافذة ديت، تقدر ان انت تكتب هنا اي اسم انت حابه، وليكن انا هسميه حسام 2 وهدوس سيف. لو جينا هنا مرة تانية ندوس على السهم ده، هتلاحظ ان انت خصصت ورك سبيس او شكل البرنامج بالطريقة اللي انت حاببها، بروفايل خاص بيك انت تقدر ترجع له في اي وقت. بعد كده خلونا ان احنا ننتقل للجزء العملي، وهو لو حبينا ان احنا نفتح صورة ما عشان نبتدي ان احنا نصمم عليها على البرنامج. خلونا نقفل دي، وليكن انت حابب ان انت تفتح صورة عندك. طبعا انا النهاردة هيكون في مهمة في اخر الفيديو ده هتطلب منك، بالتالي هتلاقي الماتيريال ديت عندك في وصف الفيديو تقدر تحملها، هتنزل عندك بالشكل ده. وليكن انا حابب ان انا افتح اول صورة عندي، واللي هي الصورة رقم 1 اللي هي بالمنظر الطبيعي ديت. طيب عندك اوبشنين، الاوبشن الاولاني ان انت من نافذة البرنامج تروح تدوس اوبن وتختار مكان الصورة بتاعتك وتفتحها. الاوبشن التاني ان انت تاخد الماتيريال اللي انت عايزه، وليكن الصورة ديت، وتيجي تدوس كليك عليه وتشده عند البرنامج وتسيبه، هيفتح معاك البرنامج الصورة بتاعتك. الصورة ديت لو لاحظت هتلاقي ان البرنامج في الحتة دي او في المربع دي بيديلك اسم الصورة بتاعتك، بيديلك كمان نوع البروفايل او نوع الالوان المستخدمة، وهي في الحالة دي الار جي بي. كمان بيقولك ان الريزوليوشن بتاع الصورة دي 8 بت، ودي احنا اتكلمنا عن الكلام ده بالتفصيل في الحلقة السابقة، لكن برضو حبيت ان انا انوه عنه. ولكن انت فتحت الصورة ديت وحبيت ان انت تفتح كمان صورة على برنامج الفوتوشوب في نفس الوقت، تقدر عن طريق ان انت تروح تجيب تاني ماتيريال، وهو الماتيريال رقم 2 عندنا برضو بنفس الكيفية، تشده وتروح لبرنامج الفوتوشوب عندك وتسيبه في المنطقة اللي فوق دي، فتلاحظ ان البرنامج فتح لك الصورة بشكل مستقل. وده معناته ان انت تقدر تفتح مليون صورة، ولكن ده بيجي على حساب امكانيات الجهاز بتاعك. يعني لو انت فاتح اكتر من تصميم في نفس الوقت، ممكن البرنامج يبقى تقيل معاك في حالة ان انت الكمبيوتر بتاعك مش مساعدك ان انت تعمل عملية زي دي. طيب احنا كده فتحنا صورتين، تقدر طبعا ان انت تنتقل ما بين الصورتين دول عن طريق ان انت تدوس هنا ترجع للصورة الاولى، تدوس هنا ترجع للصورة التانية. طيب دي طريقة فتح الصورة بتاعتنا. في حالة ان انت حبيت تفتح صورة التانية في نفس الصورة الاولانية، يعني تحط الصورة التانية مع الصورة الاولانية في نفس التصميم ده او في نفس الاطار ده، في الحالة دي تقدر ان انت ترجع للماتيريال رقم 2 تشده، ولكن المرة دي هنشده على الصورة ذات نفسها، يعني مش هنسيبه فوق لكن هنسيبه على الصورة بتاعتنا المفتوحة ديت. بالتالي لما تيجي تسيبه هتلاحظ ان البرنامج نزلها لك بالفعل على او فوق التصميم الاصلي اللي هو بتاع المنظر الطبيعي بالشكل ده. زي ما انت شايف، طول ما البرنامج عمل لك عملية تحديد او انت ملاحظ ان في عملية تحديد ولسه عندك علامة الصح دي عندك فوق، ده معناته ان انت لسه لحد دلوقتي ما قلتش للبرنامج ان انت موافق ان انت تفتح الصورة دي فوق الصورة دي، انت مجرد شديت الصورة وسبتها فوق الصورة التانية. ولكن لو دوسنا صح بالمنظر ده اصبح عندك الصورة بالفعل فوق التصميم بتاعك. وليكن خلونا نعيد الخطوة دي عشان افهمك. هنرجع مرة تانية نشد الماتيريال بتاعنا ونسيبه فوق التصميم عشان نفتحه مرة تانية. وليكن انا هنا زي ما انت شايف البرنامج لسه مديلك التحديد بتاع الصورة ديت، وتقدر ان انت تغير في المقاس بتاعها زي ما انت عايز. وليكن انا لسه ما دوستش صح، ففي الحالة دي لو انا دوست على العلامة دي او دوست في الكيبورد على اسكيب، في الحالة دي البرنامج لغالي الاوبشن ولغالي ان انا قلت له لا كنسل، انا مش عايز اكمل، مش عايز اضيف الصورة دي فوق الصورة دي. لذلك انا حبيت افهمك ان طول
ما الاطار ده ظاهر، وطول ما انت ما دوستش انتر او دوست على علامة الصح ديت الصورة مش هتفضل ثابتة عندك فوق الماتيريال الاولاني. كمان مهم تعرف ان كمان في طريقة تالتة لفتح الصورة فوق الصورة، وهي بدل ما انك تيجي تشد الماتيريال بتاعك فوق التصميم وتسيبه بالشكل ده زي ما اتفقنا، ممكن ان انت عن طريق ان انت فاتح صورتين في البرنامج ان انت تيجي تشد الصورة ديت، تدوس تفضل دايس عليها دبل كليك وشددها معاك وتسيبها هنا، فهتنزل عندك الصورة بنفس الكيفية. ولكن الطريقة السليمة والطريقة الصحيحة هي الطريقة اللي تم شرحها قبل الطريقة دي، وده ليه هقولك دلوقتي. اولا لو انت جيت بعد ما سبت الصورة دي صغرت حجم الصورة اللي احنا كنا فاتحينها ودوسنا انتر ورجعنا مرة تانية كبرنا الصورة بتاعتنا، بعد شوية انا عايز اكبرها ورجعت كبرت الصورة بتاعتنا، هتلاحظ ان صورة الاسد او صورة الماتيريال بتاعنا اتأثرت والجودة بتاعتها اصبحت سيئة. ده بسبب ان احنا فتحناها بالطريقة دي، ان احنا جينا هنا وشدينا دي فوق ديت وسبناها وفتحناها بالطريقة دي. ولكن لو جينا فتحناها بالطريقة الاولانية واللي هي في الحالة دي جبنا صورة الاسد وسبناها فوق الديزاين بتاعنا او فوق الصورة اللي مفتوحة بالفعل اللي هي الطريقة الاولى، وجينا دوسنا صح، هتلاحظ عندك هنا ان اللاير شكله اتغير واصبح حاجة اسمه لاير ذكي او لاير سمارت. بمعنى ايه الكلام دوت؟ بمعنى ان انا لو جيت عملت نفس الفعل كنترول زائد حرف التي، ودي حاجات هشرحها في المستقبل، وجيت صغرت الصورة مرة تانية وجيت مرة تانية بعد شوية عايز اكبر الصورة، هتلاحظ الاتي ان المرة دي الصورة احتفظت بالكواليتي. بالتالي طريقة الفتح ديت هي الافضل ان انت تفتح بيها. حبيت ان انا برضو اعرفك الاوبشن ده. تاني حاجة عندك حاجة في برنامج الفوتوشوب اسمها نظام الطبقات، وهي الخاصة بمنطقة اللايرز. المنطقة دي بمعنى اصح كل نظام او كل صورة متكونة في الكون هي متكونة من مجموعة مناظر، وليكن دي السماء قدامها الجبل، فبالتالي الجبل حجب الجزء الخاص بالسماء ورا منه. كمان جه السحاب، فالسحاب جه خفى الجزء اللي ورا منه، بالتالي دي اصبحت طبقة، دي اصبحت طبقة، ودي اصبحت طبقة، فكونت الصورة ديت. طيب في الحالة ديت احنا عندنا صورتين زي دول بنفس الكيفية، تقدر ان انت تقول للبرنامج والله انا عايز من خلال طبقة اللايرز ديت ان انا بدل ما اخلي صورة الاسد فوق المنظر الطبيعي، انا عايز الاسد يكون هو اللي من تحت وصورة المنظر الطبيعي هي اللي من فوق. بالتالي تقدر عن طريق قائمة لايرز او قائمة الطبقات ان انت تيجي هنا كده تشد التصميم اللي من تحت تخليه فوق او تخلي الطبقة فوق، بالتالي اصبح السماء او اصبح المشهد الاولاني هو اللي من فوق، واصبح المشهد اللي هو بتاع الاسد هو اللي من تحت. ودي حاجة اسمها الطبقات. بالتالي مهم جدا ان انت تعرف ان برنامج الفوتوشوب قايم على الطبقات او قايم على اللايرز، وان كل ما هترتب ترتيب معين في النافذة دي هتقدر تشوف المنظور بتاعك. بعد كده خليني اقول لك انا ليه سايب لك الماتيريال ديت في وصف الفيديو. الماتيريال دي بكل بساطة مطلوب منك النهاردة ان انت تنفذ تاسك او تنفذ مهمة. المهمة ديت هي انك انت تيجي على الصورة رقم 4 ديت اللي هي بتاعة فيلم ذا ماسك. مطلوب منك ان انت تيجي تفتحها على البرنامج او تشدها على البرنامج بالمنظر دوت، وعايزك تيجي بعد كده تجيب الماتيريال رقم 5 او الماتيريال رقم 6 تسحبه بنفس الكيفية اللي انت اتعلمت بيها وتسيبه فوق التصميم، وتطلع الجزء الخاص بالطاقية بتاعتك او الجزء الخاص بالماتيريال دي فوق الوجه بالشكل ده، ثم ان انت تدوس صح عشان يطلع معاك الشكل بالطريقة ديت. مطلوب بعد كده ان انت تيجي تحفظ العمل بتاعك عن طريق قائمة فايل، وهتدوس سيف وتختار من هنا حاجة اسمها الجي بي جي وتدوس سيف في المكان اللي انت عايزه،
وتبعت لي او تشاركني التصميم بتاعك. دي المهمة بتاعة الدرس بتاع اليوم، مهم جدا ان انت تنفذها عشان المعلومة تثبت في دماغك. مهم كمان ان انا اشوف التطبيق العملي بتاعك. وبكده احنا خلصنا الجزء ده من الكورس بتاعنا، واللي من خلاله قدرنا نتعرف على واجهة الادوبي فوتوشوب او الانترفيس بتاع برنامج الادوبي فوتوشوب. كمان قدرنا نتعرف من خلال الحلقة ديت او الجزء ده من الكورس ازاي ان احنا بنخصص الواجهة بتاعتنا او الانترفيس بتاعنا، بحيث ان كل انسان ليه تخصيص معين او كل انسان بيرتاح لنظام معين بيسهل عليه الشغل. بالتالي قدرنا نعرف من خلال الحلقة ديت ازاي ان انت تقدر تخصص الانترفيس بتاعتك او واجهة البرنامج بتاعتك. كمان قدرنا نتعرف مع بعض على نظام الطبقات اللي قايم عليه البرنامج وازاي ان احنا بنستخدمه. كمان قدرت من خلال الشرح في الحلقة ديت تعرف ازاي ان انت تفتح صورة، والفرق ما بين طريقة الفتح الصورة بالطريقة ديت وطريقة الفتح الصورة بالطريقة ديت. بالتالي دي كانت حلقة النهاردة، اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا معايا. كمان ما تنساش الجزء الخاص بالمهمة بتاعت الحلقة ديت. مطلوب منك النهاردة ان انت تفتح برنامج الادوبي فوتوشوب، تحاول ان انت تفتح تصميمين او تحاول تفتح صورتين مع بعض في نفس التصميم وتحفظ التصميم دوت، وتشارك بالتصميم ده على الجروب اللي سايبهولك في وصف الفيديو. اخيرا اتمنى ان انت ما تنساش ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك. عايزين نوصل الفيديو ده 50 لايك على الاقل، او نكسر زرار اللايك بمعنى الحرفي. بالتالي اتمنى ان انت تدعم المحتوى بتاعي لاني بتعب عليه عشان يصلك بالكواليتي ديت او بالاخراج دوت. بالتالي ما تنساش ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك. كمان ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل اشعارات القناه. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.